يلا لك. اني اقوى لاعوب، اريد اقوى لاعوب بالعالم اني. يا هلا والله بربعي، اهلا بالشباب، شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. شباب، فيديو اليوم راح يكون من اول سلاح اكمل به ال game كامل. شوفوا الفيديو للاخير، لا تنسونا بالاشتراك وتحطوا لنا like. قربنا على 300 الف مشترك اخواني، ما تقصرون، وراح اسوي مسابقات ان شاء الله بس نوصل 300 الف مشترك. خليكم مع الفيديو ومشاهدة ممتعة. يمه يمه يا اخي، بحياتي ما انزل mode، انا اموت غدر، دائما اموت غدر، انه دا اموت هيك، لا انزل بهاي المنطقة واول سلاح القاه اكمل بيه ال game كلياته. تمام؟ لا لا تقول لي shotgun. اشكالكم بالسلاح اللي جاء معايا؟ تمام، هذا سلاح جاء معي، نرميه خلاص، نكمل shotgun. حياتي اعرفها والله العظيم، ما سبحان الله. اعذريني يا AKM، ما راح اقدر اشيلك، بس الشنطة لا. شنو صار يومك؟ خرب يومك. شوف الوساخة بتاع، على اساس انه شنو هو؟ على اساس انه فاصل. القم، تعال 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 تعال، لا تخاف، تعال. وي يا يما يا اخي، شلون؟ والله العظيم يعني صرت محترف استيل. ضحك علي، شقت مكاني، ها شايل shotgun اني، ها شايل shotgun، يعني لو لي كم شك اشقت مكاني بال shotgun. ها هذا ال game اذا طلع لي shotgun بدي الغي التحدي كلياته. تمام، راح نفوت game ثاني وان شاء الله يا رب يطلع لي M4، AKM يا اخي، M16 يا اخي، اوزي قبلان بيها. shotgun يا اخي، shotgun، يعني هاي شلون بدي العب بيها؟ طبعا اشكالكم بال mode، ال mode انزل عليه اخذ اي سلاح، بس بعد ما اموت اشوف السلاح اللي يطلع قدامي اخذه واكمل بيه ال game. تمام اخواني؟ تمام اخواني. ما في حدا بال M16 يعني. دمجته مليون. ابلع لك حريمي. موتوا. يلا راك. اني اقوى لاعب، اريد اقوى لاعب بالعالم. اني ابلع عليك، انت علي من مبشين حبيبي، ابلع عليك. يلا لك يلا شباب. يعني ال game هذا قلت لكم انا لو لي ميت اموت وارجع يعني افوت بال game، اي سلاح قدامي اكمل بيه ال game، تمام؟ بس انه ما اني ما متت، يعني حق لي اكمل ال game وانا بالسلاح اللي عندي. شلوني معكم؟ هاي اللقطة كل شي واحد حط لنا like او اشتراك بالقناة او subscribe. الزين وال bot. شوفوا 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 شوفوا، هذا جاي لو تدروا، تمام؟ يا وسخ، باقي الكل تبعي. هاي العيون متابعيني، العيون المتابعين والعيون كل شو واحد حاط لنا like. روح هاي العيون المتابعين. ليش يا وسخ؟ فجر حاله. We're the best. المهم ما يعطينا ال kill. طفي الكاميرا.